السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ ليليان. نرحب بكم بزاف بزاف ونقول لكم راكم نورتوني، ونشكر بزاف البنات اللي خلوا لي تعليقات وديما يحفزوا فيا ثاني، نقول لكم يعطيكم الصحة بزاف بزاف. اليوم البنات ونقول لكم بمناسبة العام الجديد إن شاء الله، نقول لكم يا ربي يدخل عليكم بالصحة والهنا، وإن شاء الله يا ربي يطول الأعمار، ويا ربي يحقق لكم جميع الأمنيات اللي عندها أمنيات تتحقق لها. لهنا البنات نبداكم جيتكم بطريقة تاع madeleine خفيف يعني وما فيهش مكونات. نروحو نبداو المقادير كيف كيف. بسم الله. لهنا عندي زوج حبات بيض يعني بحرارة الغرفة، ودرت لهم كاس ماهوش معمر سكر وكاس ماهوش معمر زيت، ونزيدو لهم كاس تاع حليب، ونخلطوا المكونات هذو مع بعضان. لهنا اللي تحب تستعمل ال fouet واللي تحب تستعمل بال batteur ولا تستعمل يعني كيف كيف. هنايا خلطي مليح. زدت درت لهم عطر تاع هذا ال vanille liquide، واللي عندها تحب تستعمل بودرة تستعمل بودرة. لهنا نخلطوه مليح مليح. لهنا خبطيه مليح، ومن بعد حتى تشوفي الخليط تاعك تبدل اللون تاعو. ولا هنا جبت انا الكاس اللي كيلت به الزيت والسكر، زدت معاه وحده خميره، وغربلي الفرينة تاعك باه تجيك ال madeleine تاعك مهويه من الداخل وتجيك خفيفة. لهنا انا هنا استعملت الكاس الاول ومن بعد زدت عاود. لهنا البنات نقول لكم اللي اول مرة يدخل la vidéo تاعي واول مرة يشوفني اشترك البنات وديروا لي j'aime البنات باه تطلع لي القناة تاعي، فضلا وليس امرا. هذا واش نقول لكم البنات. لهنا زدت عاود درت كاس ونص، سما درت في الاول كاس وزدت هنايا كاس ونص، خلطته مليح. شوفوا حتى يولي الخليط ما هو ثقيل ما هو، شوفي ها كي ديري هذا الخطوط هكذا، شوفي كيفاه يجوك. خليه يعني عينك ميزانك، كي تشوفي كيفاه يجيك خليط متجانس. لهنا جبت انايا هذا تاع الكيك، واللي ما عندهاش هذا تستعمل في ليك تاع جبت هذا تاع ال madeleine عفوا، واللي ما عندهاش هذا البلاطو دير فيه هذوك تاع les كيسات هذوك تاع الحديد normal عادي ودير فيهم. لهنا انا نعمر هذو البلاطو تاعي، نعمرو ب les كيسات ونعاود نولي. لهنا بعد ما عمرته، اللي ما عندهاش هذا دير زوج les كيسات في بعضهم وطيب ال madeleine تاعها normal. اللي مش شرط ما عندكش هذوك الاخر ديري في زوج les كيسات، ديريهم دوبليهم وطيبي بهم. لهنا البنات ما تعمروهمش بزاف. لهنا انايا عمرتهم مليح، ومن بعد عاود درت المعجون وزدت غطيتهم، فاضوا لي شوية. هنا كيما راهم هكذا ما تزيدوا لهمش، انا رحت زدت لهم كي درت لهم المعجون، فكاين اللي فاضوا لي شوية، كاين اللي ما عمرتهمش مليح. ما تعمريهمش باه يجوك قد قد طالعين ومنفوخين باهيين. شوفي لهنا انا هنا درت نص vanille، وزدت هذاك اللي قعد لي، زدت له زوج مغرفه تاع كاكاو كبيرة، وزدت لها زوج مغارف ولا حليب باه يجي الخليط متجانس، وزدت عمرتهم لهنا. قلت لكم شوية اللي درت لهم المعجون، كاين اللي ما درت لهمش. هنا كي عمرت لهم بالمعجون زادوا فاضوا لي شوية. ولا هنا التزيين اختياري، يعني كيما تحبي، تحبي ديريهم vanille، تحبي ديريهم choco، كيما تحبي. انا هنا درت لك يعني deux modèles وانتي كيما تحبي. لهنا انا زينتهم بهذوك حبيبات الشيكولا، كاين اللي تحب دير فيهم داخل الطرف تاع الشيكولا، كاين اللي دير فوقهم كاوكاو effilé ولا لوز effilé، يعني انتي حره. انا المهم عطيتك الطريقة تاع الاخر باه يجوك خفاف وهشاش. لهنا زينتهم بهذو pépites chocolat، سخنت ال four تاعي 180 درجه وحطيتهم يطيبوا. هنا الكمية اللي قعدت درتها في هذا ال moule، درت فيه شرائح تاع تفاح ودرت فيهم حبات زبيب وحطيتهم يطيبوا. بصح المرة الجاية ندير لكم يعني طريقه كاملة ان شاء الله. هذاك الكاطو اللي درتو المرة الجاية غير بحبه بيض نديره لكم، يجي يهبل للبنات. شوفوا هنا كيفاه جاو مهويين ال madeleine تاعي، جا خفيف خفيف يهبل. يعني نقول لكم انايا ما خلاونيش هذا واش خلاو لي، كلاوه كل، يعني هذا واش صورت بهم. لهنا هنا درتهم مع قهوة حليب. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم وتجربوهم ان شاء الله، وتكتبوا لي في التعليقات تقولوا لي باللي راه جربناه. وان شاء الله زيدوا انتظروني، قلت لكم عندي تحضيرات رمضان ان شاء الله، دوك نحط لكم بشوية ان شاء الله، كل مرة نحط لكم حاجة. ونقول للبنات اللي اول مرة دخلوا القناة تاعي وانضموا يديروا لي اشتراك ويديروا لي يخلوا لي j'aime. واللي ماهمش يلحقوا la vidéo تاعي يدير يفعل زر الجرس باه يلحق كل جديد. واش نقول لكم البنات، استنوني في فيديو واحد اخر. الى اللقاء.